لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه: تعلموا العربية فإنها من دينكم. من المعلوم أن اللغة العربية أكثر انتشارا في العالم وأوسع حروفا وكلمات، وتعتبر من اللغات العالمية المعتمدة في الأمم المتحدة، وهي اللغة التي اتخذتها أكثر من 16 دولة لغة رسمية، وتعد من اللغات التي تنطق على مستوى العالم كثيرا. يكفيها أنها لغة القرآن الكريم والأحاديث النبوية الشريفة، ولغة حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وهي ثقافة العرب وحضارتهم، وهي أساس الدين القيم والملة العادلة. خصائص اللغة العربية وميزاتها: هي أقدم اللغات في العالم، وأول اللغات الحضارية في العالم، ومصدر إعزاز الأمة الإسلامية، وتامة الحروف، وتحوي حرف الضاد التي لا توجد في أي لغة، ولغة الإيجاز، وهي لغة خالدة سرمدية وأكثر تأثيرا في القلب، وتمتاز عن اللغات الأخرى بعلامات لغوية، وتستخدم الحنجرة والحلقوم. تاريخ اللغة العربية في الهند. يقول أنور جندي صاحب الموسوعة الإسلامية في الجزء العاشر من الموسوعة: دخلت اللغة العربية الهند مع دخول الإسلام، واتخذها مسلم الهند كسائر مسلم العالم لغة علم وأدب على مر العصور. وكان دخول العربية الهند عن طريقين: الأولى في ثنايا اللغة والآداب الفارسية، فالفارسية قد أخذت من العربية، ثم صارت لغة الدولة ولغة التدوين في الهند منذ عهد الغزنويين، ولا سيما في عهد الدولة المغولية أيضا. واللغة العربية لها مكانتها في المجتمع الهندي على أنحاء مختلفة، فهناك تأثيرها الواضح في اللغة الهندية بوجه عام، وفي اللغة السندية بوجه خاص عن طريق الجيوش العربية التي دخلت السند بقيادة محمد بن قاسم سنة 91، وتوسع سلطانهم فيما بعد إلى ملتان وجاورها، حتى صارت اللغة العربية في السند لغة التخاطب. فاللغة العربية هي مصدر فخر وإعزاز لنا، فعلينا أن نتعلمها ونبذل قصارى الجهود في نشرها، ونقوم بأداء هذه الواجبة بالتفاني، ودورا رئيسيا في إحيائها، ونحبها حق حبها، ونلازمها ملازمة الظل كصاحبي. أكتفي بهذه الكلمات.